واهدنا بفضلك فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك اللهم لنا فيما أعطيت وقنا يا ربنا واصرف عنا شر ما قضيت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين عافنا واعف عنا وعلى طاعتك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا ومن شرور خلقك سلمنا ومن شرور خلقك سلمنا وبالأعمال الصالحات توفنا ربنا وأنت راض عنا اللهم ارحمنا بالقرآن وزينا بالقرآن وجملنا بالقرآن وارزقنا بالقرآن بالقرآن وشفعنا بالقرآن واجعله لنا في الدنيا منهاجا وفي القبر أنيسا ويوم القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آلاء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا اللهم اجعلنا نخشاك كأننا نراك ومتعنا اللهم برؤياك وأسعدنا اللهم بتقواك واحشرنا مع نبيك ومصطفاك اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار ربنا آتنا في